السلام عليكم خوتي، انا كنتم وحيد وجدتم مباشرة من Choisy-le-Roi تبع ال Val-de-Marne، تبعت على باريس ب 12 كيلو تقريبا. راك تشوف سوق جرجيس. السلام عليكم نسيم. وعليكم السلام عمي صالح. انا جينا عند عمي صالح، روحنا من الخدمة غلبانين. هكذا تعرف غلبانين. راك مع اكسبريسو. اي والله. هاي القهوة. نسلم على كامل خوتي، وربي يحفظ لنا الجزائر و48 ولاية، وربي يحفظ خوتنا الحراقه ان شاء الله جماعين يا رب العالمين في كل بقاع العالم، في كل بقاع العالم ربي. الزواليه الزوالي هاو باين حبيبنا الزوالي ما نساوش، وربي يخلي لنا عمي صالح. جينا زرناه اليوم في Choisy، كملنا الخدمة وجينا زرناه اليوم. دوك نروحو نزيدو نشوفوا واحد الانسان عزيز حتى هو ان شاء الله نزيدو نزوروه. انا مع خونا الطيب من مسيله، خونا الطيب وناس مسيله شخشوخه. هاي اخويا طيب، السلام عليكم، راكم خوتنا. انا في الغربة، غربه واعرة الطيب. شوي شوي شوية شوية، واعرة في حوايج، سهلة في حوايج. وين الغربة؟ واش قال لك؟ واعرة ماشي واعرة. هاي قلنا كلمة، هاي فلو، هاي صح. يقول لك الغربة تبكي ما تبكيش، الغربة ما تبكيش على اللي شافها، تبكي على اللي ما شافهاش. هكذا. Oui. سلمونا على ناس مسيله. شخشوخه يا خويا، اصحاب الشخشوخه، توحشنا الشخشوخه. طيب وناس تونس، تونس تونس اخويا، هاك بط عليك اخويا جرجيس. واش راك تونس؟ تونس من مارث، من منطقة مارث خويا. اي خويا مسلم عليك، خوتي الجزائريين، خوتنا الجزائريين، خوتنا المغاربة، خوتنا التوانسة. نسلم على تونس بزاف، وعلى برشا برشا. امي وعلى الوالدة والوالد واخوتي و la famille كاع. ربي يحفظكم ان شاء الله. ان شاء الله يا خويا، ان شاء الله. خوا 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 خوا. ربي يحفظك خويا. عايش خويا، الله يحفظك. ربي معك. حنا رانا كامل خوا، كي المروك، كي تونس، كي الصحراء الغربية، كل خوا خوا. حنايا المسلمين يهزوا بعضهم في الغربة وخلاص. هذه هي عمي صالح. هيا ربي يحفظكم خويا، ربي يخلينا. هيا خونا اصحاب زفيطي، كان زفيطه ولا؟ والله رانا متوحشين زفيطي، متوحشين شخشوخه. نقولوا بيجيبوا مهراسي طيب، طلعوا طلع مهراسي، طلعنا مهراسي، خمك مهراسي. ان شاء الله ان شاء الله. انا توحشت غير بابا خويا صالح، هذا ما كان غير بابا. العاصمة انتم عارفين العاصمة، العاصمة على بالك العلالي العاصمة. هاو السيد طيب. خوا خوا. اسمع احنا كرام، انا توحشت بابا يما الله يرحمها. هكذا توحشنا بابا وجوه الخير، هذا ما كان. ربي يحفظك يا خويا. Nice to see you. توحشنا الميمه، خليناها وحدها مسكينه الميمه. نبلغوا لها السلام، خوا الزينين، احبابنا وجيراننا، الناس اللي يعرفونا، سلموا عليهم الكل، ونقول لهم يدعوا لنا برك ربي يوفقنا ان شاء الله. ان شاء الله. امين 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 يا رب العالمين. خويا نسيم. امين. عمي صالح، واش نقول لك عمي صالح، ربي يعطينا الخير ان شاء الله، وربي يحفظ لنا والدينا. الله يرحمك يا بابا، الله يرحمك ويسع عليك. عندي الاخت ثاني توفات ما عندهاش بزاف، الله يرحمها ويرحم جميع المسلمين. امين. اللهم اشفي مرضانا وارحم موتانا يا رب العالمين. امين. واش نقول لهم؟ نقول لهم ديروا اليد في اليد، هذه الغربة ماشي بلادنا. خوتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي يقدركم. امين ان شاء الله عمي صالح. ان شاء الله. اخر كلمة اخويا المسيله. اخر كلمة، ربي يوفقنا ان شاء الله، وربي يوفق خوتنا هنا اللي راهم في الغربة ان شاء الله، ربي يفتح علينا وكل ان شاء الله. نقول خوتنا من البلاد يدعوا لنا ان شاء الله، يفرج علينا ربي وسلم عليهم كاع. هيا ربي يحفظكم ان شاء الله. هيا اخي، اخر كلمة، العاصمة يا بابا وناس البيار وحباب وجوه الخير، و48 ولاية، و48 ولاية وبسطه، اصحاب الغربة الشتات. هيا نشوفوا ال marché. هيا نسيم، ربي يحفظكم. ها سلام، ديروا لهم Choisy-le-Roi. الله يحفظكم. هيا دوك نجيكم، دوك نجيكم، ربي يعاونكم. تونس ربي يحفظك. السلام عليكم. ورا صاحبك ورا. هيا دوك نعاودوا نتبعوه. السلام عليكم خوتنا. هذا كل جمعه يديروا هنا marché، ياك تشوف marché تاع الفواكه الخضر، فهمت Choisy-le-Roi. هاك تشوف شهيناكم، راح نحبسوا 11. انا غالبية خوتنا من الشلف الشقيقة، راه صعب الشلف. الله يبارك. شوف مندارين ها تاع البرتغال. السلام عليكم. البرتغال على بالك شحال تساوي دراهم دزاير؟ ب 40000 كيلو. 40000 كيلو. العنب كاع من فوق اخوتي. ها البنان اللي ها البنان راهو في البلاد 70000. راه هنا شوف البنان شحال راه يدير؟ 70000. لا يدير 1 اورو، 1 اورو كذا وكذا، 1 اورو 50 وقيلا، او النعناع. دبشه. الغربة قال لك حلوة. خوتنا هذه Choisy-le-Roi، كاين marché، كاين كل مهم. نسيم خويا احمد، واش راك دير هنا؟ راك ال live احمد اخويا. ربي يعاونك خوتي. احمد ça va؟ احمد راه قايم بها. احمد هو داير الاخر، داير يطيب كما نقولوا الخفاف. خفاف. لازم تدير الدور خفاف عندهم، قول. لازم تاكل الخفاف عند خوتك التوانسه. هاك تشوف فيهم نساء يخدموا عمي صالح، يلموا في القوت. هاك تشوف خير ما تروح تسرق ولا تبيع je sais pas quoi، drogue، ولا اخدم خدمة حلايليه كيما انت كيما جميع الناس. هذه هي. انا في السوق تاع Choisy-le-Roi اليوم خوتي. كاين كلش. Oui، كاين. المهم شوف البيض، الزيتون، الله يبارك. اروح اروح. السلام عليكم خويا، لاباس؟ الحمد لله. الدقله جابوها خويا ها؟ كل شيء مصنوع. ها. بلادي. كسرى. السلام عليكم. السلام عليكم. كسرى خافنا، هاي كسرى والعقاقير. سمح لي، excuse-moi. عقاقير هذا واسمه؟ هذا نسيت هذا. هذا قرا قنفل قنفل. لا، يسميوه طيب. طيب، اي والله. المهم انواع الحوت، ها شوف السردين، كاين ثلاث انواع، ثلاث سردين، merlu ودي. السلام عليكم، حياكم، تحياتكم للاخوة اللي يشوفوك المصريين والجزائريين. سلم على المباشر. هيا. ليش؟ قول لهم السلام عليكم. السلام عليكم. كل سلم عليهم، سلم عليهم. انا ناس سوريا، مصر، الجزائر، تونس، الفيوم، الزقازيق، ها حياكم الله اخي. ها السلام عليكم. المهم خوتنا تحياتي لكم. اخر كلمة نسيم. ربي يحفظكم خوتي وربي يخليكم، وادعوا لنا معاكم. اللي راه يشوف فينا كامل يدعي لنا معاه. العقلية تاع فرنسا مش كيما بريطانيا. لا، بريطانيا عندك حرية التعبير، حرية التصوير، عندك حرية كلش. هنا في فرنسا شوي موسوسين عمي صالح، عندهم réseau ناقص. المهم شوف حاجة مليحة، شوف بعد الزبل حاشاكم يجيو لقطوا كلش هذا يرفدوه البلدية، فهمت؟ بصح مليحة Choisy هذه. مليحة Choisy، مليحة ثاني من 91 مليحة. هكذا انا عجبتني Choisy يا خويا. مليحة 91 Choisy عجبتني، فهمت؟ عجبتني Choisy، فهمت؟ مليحة Choisy يا خويا نسيمة. مليحة مليحة. هذه Choisy-le-Roi تبع ال Val-de-Marne، Val-de-Marne هذه 12 بعيد على باري 12 كيلو. هاك شوف كيفاش خادمين. ها شوف دايرين لعبه كلاش ما يزلقوش الناس العميان، با يعرف اللي شوف هذه خاصة يكون يعرف العصا، يعرف اللي ما c'est bon الحق. المهم هاو الحاج تاع بكري، علاش حابين نصوروا لاخاطش فاميليات اخوتنا. طاطي، هاي طاطي هذه، ها طاطي تاع زمان، تاع زمان، فهمت؟ والقهاوي هنا اللي كانوا قبضوا من الجزيريه قبضوا شنو على بالك بها؟ ها استحوذوا عليهم، داهم كاع، داهم. هاو الطاطي، هذا الطاطي صغير، حانوت صغير تاع الطاطي. الطاطي تاع الكبير وين؟ في بارباس. في بارباس هم داروا فرع هنا تاع الطاطي. ها صح خاوتنا، انا كاين اللي ضايعين مساكنه. كاين بزاف اللي ضايعين عمي صالح. هكذا نسيمة، انا شفت ها par rapport شفت ما عنديش بزاف. كاين ناس بزاف ضايعين هنا في الغربة ساكن يا خويا، ربي يكون معاهم ان شاء الله. اللي يتبع طريق ربي وراه يمشي ويجي يقول لك الهجرة تاعي للرسول ولله عز وجل، ينجح ينجح ان شاء الله. بصح اللي يجي على جال يتبع الدنيا، يتبع الدنيا ويتبع الدراهم، bref تجيه صعيبة ويضيع parce que شفت ناس بزاف اللي بايت تحت القنطرة بايت، اللي بايت في المترو بايت، اللي شفت حوايج بزاف هنا bizarre عمي صالح. Oui شفت حوايج بزاف. انت راك جديد الغربة نسيم. Oui انا جديد، رانا مع الخدمة والتعب هكذا. انا تعب هكا عينيك مغمضين. والله عمي صاحب دور منا دور، نروحوا منا. عينيك مغمضين. حبيت نرقد عمي صالح، عباك نوض بكري. ارقد، ها كراسة، شو كراسة. اليوم خرجت بكري. اليوم الحمد لله كملنا الخدمة بكري، خرجت بكري. مليح. السمانه الجاية ان شاء الله غدوه week-end. صافي راحة. reposer toujours. ريح، ريح. سيمانه جديدة ان شاء الله. هكذا. Oui. صافي السبت والحد راحة. السبت والحد راحه، toujours راحه. ريح يا اخوان. هذه parc هاي Choisy-le-Roi، بلديه Choisy-le-Roi. شوف. دايرين لهم وين يلعبوا الاولاد، دايرين لهم كلش. حنا في الجزائر على خادمين كيما هذه l'espace vert كيما هكا. ما كاش، ما يلعبوا كاش. الاولاد وين يبدلوا الجو تاعهم مساكن. ما كاش. سيبوا يلعب فوق الرميله او فوق. هاي روح الجهة الاخرى، هاي. هذه. ضربوا فوق القنطرة وروح. سيبوا. Normalement يخدموا لهم des espaces verts. المهم راه دخلنا ديار الناس بلا ما شخصيناهم. دخلنا المباشر. خاوتنا رانا ندير لكم جولة في نواحي Choisy-le-Roi بلا فيزا، بدون تاشيرة. بدون تاشيرة. روحنا ناسي مرة. هذا ال boy ديال الاخر la gare. السلام عليكم خويا، واش راك؟ Ça va؟ لاباس bien؟ لاباس خونا. واش راك خويا؟ لاباس؟ لاباس، ça va شويه. هيا اخو حبيبنا كريم، هاي. كلمه، الحمد لله يا ربي. ربي يحفظك، الله يعاونك خويا، صحيت حبيبي، يا ربي يحفظك. هذه هي، وهذه حتى الناس الخدامة يتسيبوا ب sac à dos كامل خدام. نوض بكري، اوروبا لازم لك sac à dos toujours. هكذا. فوق ظهرك، تسيبو خدام مسكين يلم في القوت تاعو. وتولي عادة زي ال sac à dos، حوايجك، كوارتك. صاي كوارتك، قشك، تاع خدمه، تاع كل شيء. هكذا. هاك تشوف la gare خارجين من الناس كملوا الخدمة تاعهم. وهذا يخدم. وهذا يبيع يبيع les fruits. pont الاخر، euro، sorry. Oui. يبيع البنان، يبيع الكيوي، يبيع القارص. 1 euro 50، c'est 1 euro 50. C'est cher. اروح نسيم من هنا، نعاودو نرجعوا نهبطوا هكذا. احنا نهبطوا تحت ونركبوا من تحت. روح من هنا، هاي نسيم، عاود ارجع هاي. هذه هي، ويبيع في المانجا. هكذا نهبطوا من نسيم، نروح نهبطوا هكذا ونروحوا له. هاي روح عمي. نروح نهبطوا منا، ميرسي. المهم خاوتي، هذه صورتكم موضوع هذا البلاصة هذه من قبل، لكن اليوم راح نديكم للجهة اخرى. هذا المحطة Choisy-le-Roi، la gare كيما بكري، تشبه تاع البلاد ها. تشبه تشبه. هذا تجيب لي Choisy-le-Roi tranquille. Dédicace لخويا محمد والناس. الله عليك السلام، لاباس؟ ربي يحفظك، ça va خويا، واش راك؟ لاباس؟ عمي صالح، عمي صالح، روح روح، تونسي. تونس حبيبنا. صالح يخدم معايا. اخونا اخونا، سلم في ال live على المباشر. ربي يحفظك، صحيح، الله يعاونك، ربي يحفظك. Week-end. 5:30، 5:30 تاع الصباح، الصباح 5. تونسي يخدم معايا هذا عمي صالح. ربي يعاونكم، وراك collègue. Collègue. اروح من اروح نسيم، راك الله يبارك، ربي يبارك لك في الرزق ان شاء الله. امين يا رب. انا طبعا من نسيم، اروح ازرب نسيم. هاي d'accord. الجامات راهي الله يبارك، ماشي الجماجيم، غلطه الجماجيم. اسمع، مازال ما قريت حتى message. ما قالولكش ادم. اسمع، شوف شوف، الجماجيم هي الجماجيم الناس، الجامات هي كيما نقولوا likes. شوف اخي نسيم خويا، رانا في مدينة Choisy-le-Roi، شوف ها Choisy-le-Roi، شوف ها من هي كاين la Seine من هي وهنا، شوف عادي. اخر كلمة خويا نسيم حتى نقول لهم خوتي دعونا معاك. او الربيع، هاو بدا، روح بدات الزهور هاي. نقول لهم خوتي ادعوا لنا معاكم، اللي راه يشوف فينا كامل يدعي لنا معاه، يدعي لنا ربي يسهل لنا ان شاء الله يا ربي، يسهل جميع المسلمين، وربي يحفظكم خوتي، يحفظ الجزائر الورده 48 ولاية. ناس الغربة. وناس الغربة كامل. خواتنا يتخاووا ويتحابوا. يتخاووا ويتحابوا. نحيو الكره بيناتهم. ونحيو الكره بيناتهم، parce que لا الجهوية، احنا في البلاد جهويه ولات، هذاك عنابي، هذاك قسنطيني، هذاك sais pas quoi، هذاك c'est pour ça ما راناش واصلين. بلاد الناس راك تشوف كيف خدموها عمي صالح، وصلوا وراحوا وبعدوا بزاف بزاف بزاف. حنا كنديروا اليد في اليد عمي صالح، je sais pas راح نوصلوا، راح نكونوا خير منهم. ربي يوحد قلوب ان شاء الله. ربي يوحد قلوب وربي يعطينا الخير ان شاء الله. السلام عليكم خوتي، تهلاو في بعضكم وتخاووا. ربي يحفظكم خوتي، المهم ربي يحفظكم، دعواتكم خوتي. سمحوا لنا درنا خلاص، راح نختموا الجولة هذه القصيرة. السلام عليكم خوتي. Non, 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 non. Ici ولا مدام؟ هذه قالت لك ما تفيلمينيش، دوك فيلميك تاع الصح. فيلميها.